عسلامة يا جماعة. ايش نحوالكم؟ ان شاء الله الكل تكونوا بخير. المرة اللي فاتت خلينا خدلج بعد اول مواجهة ليها مع ولد عمها محمد، بعد ما قرر عمها يجيبها تعيش معاهم، واللي نأكده لكم اللي الاحداث الجاية باش تكون نار. هيا ما نطولش عليكم، يلا نكمل. نهار جديد، حليت عيني على ضوء داخل من الشباك، نسترجع في ذاكرتي المشوشة، بيت أخرى ودار أخرى وناس أخرين غير اللي تعودت عليهم. قعدت مدة ممدودة هكاكا، عيني في السقف ومخي سارح. توش باش نعمل مع الغراب؟ كيفاش باش نتأقلم مع هالعيشة الجديدة؟ أفكار تهز وتجيب، والباب دق. تنطرت جيت واقفة مستلبسة، ومن ورا الباب سألت شكون بصوته الغليظ القوي. الغراب بيدو. شدني الضحك، يعني من سهليش. اش تحب مني؟ شنو باش تقعد تكلم فيا من ورا الباب؟ اكيد، قولي اش تحب وبر على روحك. انفخ بالقوي. اوف يا صبر ايوب، قالك عمك باش تخرج معانا نفطروا لبرا، مبروك الباك متاعك. ما تقوليش انت ماشي معانا. اي اش نعمل لعمري لحرف كبلاني ربي بيك مسكي، وكان نلحق عيني. اتوكل تو نخلط. اضرب الباب ببونيته يعايط. شنية هالألفاظ والمستويات؟ توكل خديم عندك. برا برا عايش وليد عمي لا يطرشق لك عرق. زاد ضرب الباب ومشى، نسمع في حس خطواته تبعد. اتبسمت وحليت الباب. يا اخي نجي كف وغرزة انا وياه. قلبي دق ودخل بعضه، هجوم وقرب من راجل حاجة ما تعودتش عليها. الوالدية ورا ظهري وعينيه تقدح نار. ماكش قدي يا بنت منيا، كان انا راهو قدر في بابا. احترم بنتي روحك لراسك نكسرهولك. ايدي وجعتني وانا نتملص منه. املص الهم، صدقني لما ترى مني العجب. الحجرة مش متاعنا، وينشعفك ونتوبك وندمك على كل كلمة قلتها في حقي. يا انا مشني بنت خديجة. زاد الهب وعينيه تتوهج نار وشر. ملكون عند كلمتك ونشوفه. وسيبني ومشى، لدرجة اني تزعزعت وخرت التالي بخطوات متعثرة، وخلى نار العناد والحرب بيني وبينه قادحة. ما فاتتنيش لهجة التهديد والوعيد اللي في عينيه وفي لهجته. ربثني اعتداده بنفسه وغروره، ورهوجني تهديده، لكننا قدها وقدود شرسة بين مخالب غراب. ركم تقولوا ملا وصف، لكن هو الأنسب ليه في عتمة شخصيته. لبسته سوداء وألوانه قاتمة، شعره أسود غزير وطويل ماشته بالجال، حواجبه كحل معقودين، في عينيه كعبتين زيتون ينضحوا نار بلمعة تحرق، شفايفه مزمومة ومتعجرفة كي شخصيته. ما نتصورش يعرف يضحك أصلا. لحية خفيفة نامية متاع واحد مسيبها ومش لاهي بها، شعيرات سود كما كل حاجة فيه، حتى قشرته قمحية سمورية فاتحة تتكان مع لبسته تفاصيله. طويل نسبيا كيف دار بين اللي مكتف. هالشخصية ما تنجم تكون كان كالغراب. زيدها زهري المنحس اللي رابطني بيه. الحقيقة ماذا بيا نهرب، لكن الوين وانا ما عندي حد وما نعرف حد. خليه آخر حل لو لقيت روحي فعلا مجبورة على العرس بيه، ويلزمني نوقف له وقفة ند للند، الرخ لا والخوف والتراجع لا. توا محمد باش يحكي. من اللي روحنا من فرق أمي خديجة وبابا شاد لي في الحكاية، نصبح بها ونبات عليها، كرهني في روحي. شاد صحيح ومعارض أي امرأة إلا هي. قلت له تحبني نعرس نجيب لك امرأة على كيفي، وهو قال لك يا هي يا لا. تعديت أيامات وأنا نغلي عليها كل ما نتفكر عملة الماء. أما هي قوية وما توخرش التالي، عينيها اللي تلمع عناد وتحدي، ووقفتها مقابلتني الند للند، وكلامها اللاذع كلها تفاصيل خلتني نزيد نكرهها أكثر. الشيء ما يركبش على بعضه، هي في واد وانا في واد ومستحيل نتلقاو. زيدها فتيل العرك اللي قدح من اللي تقابلنا، كره أعمى عمال يكبر فيا ليها. نكره لسانها السليط ورد فعلها، نكره صحة راسها وكلامها، دي كلها على بعضها ما جت شيء. نهار سمعت بابا يحكي على خطبتها، تنفست براحة، ملا راحة من بلاها. دي هذيك شفيها يتحب حتى تتخطب، مهبول اللي قرر ياخذها. تهنيت وبردت وارتحت. هما مشاو يهنيوا فيها بنجاحة ويحضروا لخطبتها، وانا قلت نحتفل لوحدي. صنعت جوي ومروح زاهي. يا أخي نلقاها قدامي، والأدهى والأمر إنه لسانها حاضر، ترد بكل وقاحة ومن غير تردد. ثورة عارمة في داخلي مسيطرة عليا بأني نهدها ونكسر شوكتها. زادت حدتها وقت اللي بابا جابها ومقرر عيشتها معانا. عندي إحساس يقول لي يا أنا قاتلها يا هي قاتلتني بعمايلها. بيت نتحلف إلا ما نعمل من عذابها صنعة، وشي خطرت. وبدال عد التنازلي يا بنت منيا.
عالصباح بعثيني باش ناديلها تخرج معانا وحاكمين عليا باش نمشي معاهم زاد. لقيت نوع من الإثارة في تمقعيرها عليا وكبريائها وعدم تنازلها، لعبة نحب نخوذها ونكسرها بيدي. فما معتقدات تقعد راسخة فينا لا تنجم تحلحزها ولا تغيرها، وانا نمن اللي البنت اكيد كيف امها اللي دمرت عائلتنا الكل. وهي بين يدي رجوا احساس زعزعني، غروري مقابل ثقتها. قلت اي فرصة للهجوم وزرارقي معبي بها مكاتبي وعلى اتم الاستعداد باش نكسرها. ويا انا يا هي، خاصة بعد سمها اللي نفثته في وجهي على الصباح. توا تشوف تعيشوا تسمعوا وتراو يا انا يا خدلج، ونتربش بيها مسكينة. أنا وهي في المواجهة وانتم مع شكون؟ نرجع لخديجة باش تحكي لنا توا. استهديت بالله ولعنت الشيطان، غسلت حالتي، صليت ولبست روبتي وفولارتي، حوايجي بكلهم روب كاملة بخماراتها. أمه كانت تقول لي الله يرحمها السترة باهية بنيتي والخوف من ربي راهو مش من عباده. ربي يرحمها ميمتي، هي في دار الحق ونا في دار الباطل، وياما باش نشوف باطل تعيشوا وتشوفوا معايا. هبطت اللوطة، دار عمي ما شاء الله فيلا على طاقين واسعة، بيوت نوم الفوق واللوطة، صالونات وبيت فطور والكوجينة، خارجة ونثبت، بني وأثاث خيرات تبارك الله. باللي كنت نتصور ما توقعتش هكا. نلقاهم ملمومين يفطروا، صبحت عليهم صباح الخير. جاوبني عمي وقام من بلاصته جبد لي كرسي بجنبه منا، والغراب مقابلني. صباح النور خدلج، اقعد بجنبي. رقدت بالقدار. جاوب هو من غادي. صعيب شوية، عز مش مستنسى بيه. عمي تلفت له يقحر، وقبل ما يجاوب رديت عليه حقي ناخذه بذراعي، ما نستناش شكون يجيبهولي. في العز طول عمري نشم يديا نشبع ولد عمي، اما الجيعان مهما طلع يقعد طول عمره جيعان. دز الكرسي باش يقوم يعارك، وعمي صاح اشنو توا صبحوا هالصباح احش مقدروني. طبس راسه وقال له سامحنا بابا وسكت. باين من أوله هالصباح. قعدت فوق من قلبي، قهوة وزبدة وعسل وعصير وخرم مش مستانسة بيه. رصت لي نحرك في القهوة بالمغرفة ولابدة. تلفت لي عمي وسألني كول يا أخي شبيك ماكش تاكل، ما عجبكش؟ الحق مش جوي، لا نفطر عجة محرحرة ولا شكشوكة، هالماكلة النقناقي ما نحبهاش. وقحرت للغراب هذه ماكلة ما تقعدش قلب مراه، خلي راجل باش لاغيمو. عمي شدوا الضحك هو وسامية ومنير، والغراب شرق بالماكلة حتى قريب روحه تطلع. فيه قامت له أمه تجري بالماء. اسم الله على ولدي خويا بابا كسماه، خذا من يدها وندى الوحد راسي. على ولد أمه. غصرة وتعدت. عملت لي الطباخة متاعهم عجة باسلة لمطعم لذات لصفات، كليتها مش شر وبره. وقمنا خارجين. تكلم عمي قال لي خدلج أطلع مع محمد في كرهبته، وانا وسماح وسامية في كرهبتنا ومنير في كرهبته. تهزيت وتنفضت. عمي تحط في النار بحذا الغاز وزيدنا تربيت ما نحتكش بالرجال. عايش بنتي خذ بخاطري، كان كتب باش يكون راجلك. اسمع كلامي وافسح فرصة باش تعرفوا بعضكم. عمي ما زلت باش نتكلم والغراب جبدني من يدي، كركرني للكرهبة وهو يتكرم. تتحدث الهم، اطلع وريني نجم تعمل. ماك تتعنطز. وعملت لي فيها باربو. توا وليت خايفة وما تطلعش معايا. طلعني وسكر الباب وانا نتكرم بالغل. طلع وخدم كرهبته وطار. اتكلم ها شنو بلعت لسانك؟ ما بلعتوش، اما خايفة نتكلم الشيطان اللي معانا ينتحر. يضحك لين ما عادش فيه ونبهته فيه. سبحان ربي طلع يعرف وينجم يضحك زاد. والغراب بقدرة قادر انقلب بالمنظر راجل ساحر وفاتن. تقاسيمه كلها انفرجت وبينت شخص آخر وشخصية أخرى. يا بنتي شبي لسانك هكا؟ يا أخي أمي خديجة شربتهولك الشي ولا شنية؟ جاوبته نتكلم وملفتة راسي للشباك. لا موهبة من عند ربي، اللي يتطاول عليه نشكب عليه. وتعمل مزية اسقط خليني نتفرج في الدنيا، انت بالذات لا نحب نكلمك ولا نجي على حالك. عندك الحق، من كثر ما الرجال تتلاوح عليك تتشرط وتفرز مع شكون تحكي وشكون لا. تلفت له نار شاعلة من كلامه، ماذا بيا نحرقوا بها أصلا؟ أما ما نبين شيء باش ما نفرحوش. لا ولد عمي، اسم الرجال مشطب من قاموسي، أبدأ بك انت. ايش خلى الخطيب هرب وبطل في ليلة خطبته ونكد عليك فرحتك؟ عطيته بظهري باش ما يشوفش غيظي وضعفي. ما هو ريحة الرجلة ما يكسبهاش هذاك،
مش كل من يلبس سروال راجل. بلع لسانه من الصدمة وكملنا ساكتين حتى وصلنا. توا محمد باش يحكي. مانيش عارف قوية ولا تتظاهر بالقوة، الكلمة تردها كلمتين ما ترشفها لحد. عمري ما عرضتني هالنوعية هذه، قريت ودرت وشفت وتعرفت، لكن شخصيتها حاجة جديدة لأول مرة نراها. زيد حلقات تنافر بيناتنا فيها خلطة عجيبة بين نفور وكره وقرب وفضول. بقدر ماني كارهها خاصة إنها مفروضة عليا، بقدر ما عندي فضول باش نعرفها ونفهمها ونسمعها تتكلم، خاصة بلهجتنا الأصيلة الخاصة. ما ننكرش إنها مزيانة، زين عربي، زين جبلي ريفي محمل بريحة تربتنا وتاريخنا، فيها سمات مش عند أي حد، وزين القراوة زين معروف من ذكورة وإناث. لكن ثم وجه آخر لها هي ما نجمش نشوفها بلا بيه، ماضي التصق بها، فادد من لصقتها فيا وبالسيف عليا وعليها، يلزمني حل بأي طريقة، ما نجمش نرتبط بها، خاصة وإني ممكن نلها كان الكره والنفور. كيفاش نعرس بوحدة ما نحبهاش؟ كيفاش؟ نرجعوا لخدلج. وصلنا للريستوران على البحر محلاه، منظر وشياكة إنما ما منكدها عليا كان غراب البيئ. سبقته بخطوات متسارعة لحق عمي، قعدنا في لمة شبه عائلية، قهاوي وعصير وحديث منا الغادي. ما حسيتش بالتوتر في وسطهم، عايشة اللحظة، حتى فارق اللهجة مش مقلقني، نضحك على قالتهم ويشيخوا على تقلقيلي. مشوار حديث وفدلكة، كان سي الغراب هو الوحيد اللي كان جابد روحه. وهذه كانت الحلقة السادسة من قصة خدلج. إذا عجبتكم وتحبوا تتابعوا بقية الحلقات، اعملوا من توا اشتراك بالقناة وفعلوا جرس التنبيهات باش توصلكم إشعارات كل ما ننزل حلقة جديدة. ومرحبا بكل اللي انضموا للقناة، وتوا نقولكم بالسلامة.